بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحباءنا المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن العالم الذي نعيش فيه خارج إطار حياتنا التقليدية هو كالبحر الثائر الذي ترى فيه صنوفا وأشكال لم تكن تتخيل أن تراها ولو في عالم الأحلام. كذلك الحياة يوجد بها من الأسرار الغير مفسرة ما هو كفيل بأن تفني حياتك بأكملها محاولة منك لتفسير ولو ظاهرة واحدة بالغة الغرابة. وإذا ما كنت تستطيع ووصلت إلى الحل فدعني أهنئك، فأنت نادر بحق. فاليوم يا صديقي سأعرض عليك لغزا بالغ الغرابة بحق، ألا وهو لغز بحر ساليش، بحر الأقدام المبتورة. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. ساليش، البحر الرهيب الذي أرعب كل من سار على شواطئه، وهو مجموعة من السواحل والممرات المائية التي تضم الجزء الجنوبي الغربي من المقاطعة الكندية كولومبيا البريطانية، والجزء الشمالي الغربي من ولاية واشنطن الأمريكية. فليس من العجيب أن تسير على شواطئ البحر لترى أشياء عجيبة متناثرة هنا أو هناك، فالبحر دائما ما يلفظ خارجه بأشياء غريبة. ولكن أن تسير على شاطئ لتجد الكثير من الأقدام المبتورة، ذلك هو العجيب والمرعب بحق. والواقع أن ذلك الشاطئ تحول إلى علامة استفهام كبيرة. فبينما كانت تسير عليه فتاة في سن صغيرة تستمتع بالشمس المشرقة والهواء المنعش على شاطئ جزيرة جديدي الكندية، وقع نظرها فجأة على حذاء رياضي من نوع أديداس بين الرمال، وجدته في طريقها كأنما هو قدرها. وبالطبع الفضول التقليدي لدى الإنسان عامة والإناث خاصة دفعها دفعا إلى أن تتقرب منه وتتفحصه بفضول شديد، إلى أن بذر منها فجأة صرخة رعب هائلة وألقته وركضت مسرعة هاربة من شيء مجهول. ولكن هو المجهول بالنسبة للذي يرى المشهد من بعيد. ولكن إذا ما اقتربت وتفحصت ذلك الحذاء بدورك فستجد أن الحذاء به بقايا قدم مبتورة، قدم بشرية. وبالطبع ما إن وقع نظر والدها عليها حتى أسرع إليها ليهدئ من روعها ويسألها ما الذي أفزعها بذلك الشكل الرهيب. وهنا سردت له القصة التي حولت أكبر لغز حير البشرية بحق، لغز بحر الأقدام المبتورة. لأنه وفي الواقع هذه ليست أول حادثة، بل كانت سلسلة من الحوادث التي رأى فيها العديد من الناس أقداما مبتورة، وكلها داخل أحذية رياضية. بالطبع إن طبيعة الإنسان لا تخضع بسهولة إلى الحقيقة، بل إن روح الإنسان دائما ما تدفعه إلى أن يقاوم الحقيقة. فقد تقول عزيزي المشاهد بأنه من الطبيعي تماما أن يلفظ البحر أشلاء جثث الغارقين، وهو شيء طبيعي، وسأقول لك بأن تفسيرك منطقيا بالفعل. ولكن عندما يتكرر ذلك الأمر بشكل كبير وبالتحديد أكثر من 25 مرة، حينها سأقول لك بالتأكيد إن الأمر مثير للريبة بالفعل. والسؤال الآخر، لماذا أقدام مبتورة بالتحديد؟ ولماذا كل الأقدام المبتورة ترتدي أحذية رياضية بالتحديد؟ ولم يعد من النادر أن يجد الوافدون أحذية رياضية داخلها قدم مبتورة على بحر ساليش الذي تتشاركه كل من الولايات المتحدة الأمريكية وكندا، حتى تحول الأمر إلى ظاهرة مفزعة تداولها الكثيرين
محاولة منهم أن يعثروا على الحل. وبالطبع تحول الأمر من مجرد ظاهرة إلى سؤال ملح للغاية على السلطات التي اتجهت بدورها إلى ذلك الشاطئ ليتم تحليل تلك الأقدام المبتورة ومحاولة العثور على تفسير مقنع. ويا لها من مهمة مستحيلة. بالطبع كان أول تفسير منهم أنه من الطبيعي أن تنفصل الأقدام التي ترتدي الأحذية عن بقية الجسد بفعل ملوحة البحر وعوامل التحلل التي تصيب الجثث. وهنا برز أول تساؤل إلى السطح: لماذا دائما الأقدام المبتورة هي التي تظهر؟ أين بقية أشلاء الجسد؟ لماذا لم تبرز على الشاطئ أيا من أجزاء الجسد الأخرى وكلها سريعة الانفصال؟ واللغز الأكثر مدعاة للحيرة هو أن الأقدام دائما ما كانت تظهر زوجية حتى ولو على فترات متقاربة. فكيف تلك الدقة الشديدة التي ترسم بيديها على لوحة الرعب الكبيرة لبحر ساليش الرهيب الذي تحول إلى رعب شديد، رعب الأقدام المبتورة؟ أما بالنسبة لما تم إيجاده فدعني ألقي عليك عزيزي المشاهد بلمحة سريعة عن تلك الأقدام المبتورة. إن أول قدم وجدت في 20 من أغسطس عام 2007 في جزيرة جديديا تعود لرجل وكانت بداخل حذاء أديداس. أما الثانية فقد وجدت بعد أيام قليلة في 26 من أغسطس عام 2007 في جزيرة جابريولا. والقدم الثالثة هي قدم يمنى تعود لرجل وجدت في جزيرة فالدز في 8 من فبراير عام 2008 وقد عثر عليها ليلاً. أما القدم الرابعة وجدت في جزيرة كيركلاند في 22 من مايو سنة 2008 وكانت تعود لامرأة. وهو دليل جديد على أن ما الذي يظهر ليست أقدام رجال فحسب. وبالطبع لن يتسع المجال لذكر كل ما تم إيجاده، ولكن إذا ما بحثت عنه في موقع جوجل الشهير فستجد التاريخ الكامل وكل شيء يخص تلك الأقدام المبتورة وتاريخ العثور عليها وأيضا صاحب تلك الأقدام. فالسلطات نجحت بالفعل في معرفة بعض أصحاب تلك الأقدام المبتورة. أما بالحمض النووي أو بلاغات الاختفاء التي وصفت طبيعية إزاء أولئك الأشخاص الذين وجدت أقدامهم مبتورة، والبعض الآخر لم يستدل إلى الآن على حقيقة هويتهم. وبالرغم من شبهة أن جميع تلك الحوادث قد تمت بفعل فاعل، إلا أن جميع التحقيقات انتهت إلى أن جميع تلك الحوادث تمت بدافع الانتحار، وهو أن الضحايا كانوا يمرون بأزمات نفسية حادة دفعتهم إلى الانتحار غرقا في البحر. وقد رجح ذلك الأمر خبير علم الجريمة الشهير غايل أندرسون من جامعة سايمون فريزر ببريطانيا، وقد قال بأن دليله على ذلك هو أن تلك الأقدام كانت ترتدي أحذية رياضية، وأنه من السهل انفصال القدم عن الجسم إذا ما كانت تغلفها شيء سميك وقوي مثل الأحذية الرياضية. وبالطبع واجهت تلك التصريحات مقاومة عنيفة على رأسها خبير الأدلة الجنائية مارك ميندلسون، الذي صرح إلى جريدة الديلي بوست وقال بأنه إذا كان ذلك التفسير حقيقياً فلماذا كانوا المنتحرين من أعلى الجسور والكباري لا يرتدون أحذية رياضية؟ إن الأمر مثير للشك بحق وفيه شبهة جنائية. وقال إنه من الممكن أن تكون من فعل طائفة ما أو نوعاً من أنواع الطقوس الوثنية. ومن إحدى التفسيرات أيضاً أن هؤلاء الضحايا كانوا من غرقة تسونامي جنوب شرق آسيا عام 2004. تلك التفسيرات وهمية لبعد شاطئ ساليش بآلاف الأميال. التفسير الأخير أنه من الممكن أن يكون قاتلاً يقوم بعمله بدقة شديدة واحترافية عالية. والسؤال إليك أنت عزيزي المشاهد: ما هو تفسيرك لتلك الظاهرة المخيفة؟ وأخيراً، عندما تسير في أحد شواطئ بلادك وتجد حذاء رياضياً، لا تجعل فضولك يدفعك إلى أن تتفحصه، فقد تجد فيه ما لا يعجبك. لا تنسى، فقد حذرتك.
جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعاً لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكراً على حسن المتابعة، إلى اللقاء.